الدقائق الاخيرة من المقابله. في الدقيقة 86 بالضبط، في الدقيقة 86 وقت اللي كان لاعبي من بن قردان داخل ال 16 متر 50، ثم duel معناها عادي بينه وبين deux joueurs. كي نبعث لك، بعث لك الفيديو تشوف الملاعبي l'attaquant كان يمشي face ال but، رجع على اليسار بالساق اليسار قدام الغندري اللي حب يلعب الكره ووصل مس الكره. بعثت لك image par image، وصل معناها مس الكره، mais اللاعبي il a provoqué la faute. وكي نعاودوا نرجعوا لها نحكيو فيها نتاع السنغال وقطر، نتاع الملاعبي نتاع قطر وقت اللي يمشي. Ici votre capitaine. Notre mission, repousser les limites de ce qui est connu. Avec cet équipage, on peut réussir n'importe quoi. On leur montre ce qu'on a. Star Trek Strange New Worlds, exclusivement sur Paramount+. يكون يمشي في sens، يرجع شوية بساقه على اليسار، يصير ال contact، l'arbitre زفر la faute برا من 16 متر 50، l'assistant a signalé que كانت الداخل، وذاك اللي صار. كان القرار غلط، الحقيقة غلط. ماهيش ضربه جزاء، ماهيش ضربه. جزاء، ضربه جزاء، نعم. وشنو تفسروا قلة التفاهم هذا بين الحكم وال assistant نتاعو، انه الحكم راها لبرا وهي ماهيش faute اصلا وال assistant راها لداخل؟ شنو هي الحكاية بالضبط؟ هو الحكم راه faute، راه faute وراه لبرا، mais هوني احنا supposons que هي ثم faute، l'arbitre راه faute راه لبرا، il aurait dû ال juge اجتهد فيها راه ال signal نتاع l'assistant نتاعو باش يقول له est-ce que الداخل ولا البرا. هو زفر راها هو faute، or وقت اللي نعاودوا التصويره بالكيفية اللي بعثها لك تشوف معناها كيفاش اللاعبي مد ساقه اليسار، دامرجي هكا هكا، مد ساقه اليسار قدام الغندري باش il provoque la faute، وصارت معناها فهمني القرار اللي كان قرار غلط malheureusement في اخر دقيقه، معناها في الدقيقة 86، وقت الجو العام اللي صار، وما حبيتش l'assistant فهمني معناها يرد الفعل مع المسؤولين بالكيفية هذيك. الله غالب، الله غالب. واضح، donc ماهيش ضربة جزاء اللي تزفرت لفايدة اتحاد بن قردان، وحكم مقابلة الملعب التونسي والنجم الساحلي عمل match correct، ما فيش اغلاط كبيرة اثرت على ال score ولا تستدعي. لا لا، ما اثرتش. هذا.